في قتالي ما راح تكونون بدالي، لأنه الفرق باين لما تشوفون انفعالي. مين اللي قالوا لي يا ابن سوريا خف علينا، ومين اللي دايم يفكر انه يجرب استغلالي. هذا ال game حاله، لو شفتوا التحكم حتشوفون من خلاله انه ابن سوريا حيسبب بالاخر خوف. شوفوا كيف حبسنا الخصم وحرقناها بمولوتوف. لاعب ب M4، لكن لما درعم بالعو M24، M24 من خلال ال team صاروا يجلدون more. هذا الموت. لسه ما راضي يكون آتي لا محال، لا تسألني شلون، انت عارف وانا عارف ايقونة الموت، لذا افضل لك تنسحب وتنتحر جوا ال zone. ولك امعط. Hello، السلام عليكم ورحمة الله، معكم سامر وحود بسوريا. قبل ما نبدأ بهذا المقطع خلينا نصلي على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام. اذكروا الله يا جماعة الخير، لا إله إلا الله. هذا الفيديو اليوم رح تشوفوه هو خلينا نقول انه اخر لاعب عملنا معه لاخر لاعب حركة كتير كانت ببالي ونفسي سويها من قبل، ولكن كانت ما تصدف معي، انه يكون اللاعب متخبي بالبرج الصغير ونحن نجي نسكر عليه باب البرج. وبشكل عام ما رح احرق عليكم، بظن انه حكيت الفيديو كله بالكامل. المهم يا جماعة الخير، في نقطة كتير معينة انه ال hand cam، الكاميرا اللي موجودة قدامكم على ال iPad، هي بتوقف بنص ال game. للاسف عم يصير في glitch بالكاميرا، عم توقف عندي، يمكن شكله صار بدنا تغيير كاميرا بشكل عام. فربي يسعدكم، بنهاية ال game لا حدا يكتب لي ابن سوريا ليش وقف ال hand cam. بصراحة وقفت بنهاية ال game، ما بعرف ليش. فبتمنى انكم تعذروني من هي الشغلة وما تكتبوا لي عنها كثير بالتعليقات، ربي يسعدكم. ولا تنسوا تكتبوا صحيح شكرا ل10 تعليقات اللي عم تطلع عندكم على الشاشة، شكرا كثير كثير لكم. لا تنسوا تكتبوا التعليقات، ولا تنسوا تشتركوا وتفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد، ولا تنسى بنفس الوقت تكتب تعليق حلو يليق عن اخلاقك، حتى بنفس الوقت تدخل معنا بالفيديو القادم ان شاء الله ويطلع اسمائك معنا. كان معكم اخوكم سامر وحود من سوريا، بترككم مع الفيديو، مشاهدة ممتعة. يلا وين؟ Okay. شو هذا؟ تعليق سام، تعليق السام. وما انكر نفسي عشت بس عايش الناس. في team يمين. يلا قول يا رب. كافي يا ولد، حاج خلينا نركز. ضايل خمسة. ما اذكر لنفسي عشت علق بس زرار. عايش معنا يمين. الناس. Squad هذا. Scar. ثلاثة. اوف حضن. اي حضن. ثلاثة كله kill. اوف اوف اوف. ولا كله kill. اح. والله اح والله. آه. تعليق هون شلت ثلاثة. تحت. شو بتساوي؟ فين شوف الخوذة؟ سامر. ها اسف. ولا حرام والله حرام حرام. Level 3 خذ level 3 دمجت حيل. رح اروح loot انا البناية. في team في صوت ثاني ولا عندي، لا؟ في صوت عندي. انا ما شفت. هات خوذتك، هات يا غالي. شو اخبارك يا عبد الله؟ دير بالك محمد، في خليت تجي ضرب وياك. عندي في شيء. وين قدامك؟ دقيقة خليت تجي وياك محمد، انا من اليمنى. Knock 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 knock. صح. مصطفى. هذا اللي كان يرمي بال UMP وين؟ فنشته؟ Knock. شوفوا. قدامي. اخذ damage كثير. يا حرام شو اكل damage. إيه، حاول حاول حاول. والله ما بتركه والله. وين؟ هيك صوته ليه؟ بدي تجيبه والله ما بتركه. طلع برا. بطح ها؟ هيك تعال حبيبي والله ما اعوفك. ديروا بالكم. تدري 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 هذا اول game شو اسمه؟ هذا وين راح هذا اللي كان هون؟ هذا اول game. Knock knock knock. اول game classic بهذا. يا حلو. ليش تغلط؟ ليش؟ يعني هلا ليش بتغلط دقيقة؟ ليه؟ ها؟ ليه؟ يلا على اللوبي حبيبي. ايه عشت ايدك، عشت ايدك، ضل سب، ايه ضل سب. ديروا بالكم. انزلوا. كانوا على ظهر الحاويات. ها لا حدا يرمي. ايه لا حدا يرمي. لا حدا يرمي يا شباب. هذا يساره يساره. يمين knock. Okay ضل واحد بس. ها kill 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 kill. لا حدا يرمي. لك يا معاط. معاط. والله بدها واحدة. والله بدنا معلم. دقيقة. على حسب ال loot معاط. ها؟ اول loot. شوف ال loot بالاول بعدين بنحكي يا معاط. يلا يلا. اوف اوف. يلا حيهم، يلا حيهم. Knock. عفوا عفوا عفوا. GG. اوه عنده الا معلم قبل شوي نام نومي على الصندوقة ما طبيعية. قدامنا قدامنا في ناس يسار. رح ناخذ cover بالسور. تمام بالسور بالسور بالسور. Okay تعال. تحبوا لخالك؟ Knock knock. يا اخي عشت ايدكم والله، عشت ايدكم والله. واحد افتريناه، وين راح؟ وين راح؟ يا الله game بس 10 kill ات. بال open بال open. 10 kill ات عندك بس؟ وين؟ Okay. Knock. لا تبوقون. باقي واحد. على كيفك حنا. دقيقة لا تبوق. هدي. وصل ال nade. Nade. لا ولا ما بتوصل، ما بتوصل من عندك، ما بتوصل من عندي، بتوصل. لا لا تبوق. هيك صارت الشغلة sniper ات. يلا ها هاي sniper. باقي واحد بس. والله ايش قد عاق. يا عمري. Sniper ات ابشر. ذولي نفسهم. دير بالك. ذولي جو يدفنوهم. Okay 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 okay. ناس ناس. دمشته قبرته. لا ي finish بس. نزل نزل يفنشني، نزل يفنشني. لا لا لا. نزل يفنش. والله ما عاش. كفو عليك يا سمر. والله ما عاش. هذا ليش ما جاي؟ هذا لا قوة إلا ما عاش والله. عمري يا سامر. ايه نزل يفنش. حبيبي فورا فورا نزل يفنش، بس بده يفنش. ما عاش والله. ما كنت تدخل التليفون بوجهي حتى اشوف الناس. ها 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 روفا. اي لك ايش دا تسوي؟ راحوا وين؟ هذا خل لك لا خل نستجوبه خلي بس. يطلع اسمي، خلي يطلع اسمي. Okay. خلي يطلع اسمي معاه. يلا يا الله لا. هون داخل الحمام، داخل الحمام. في في okay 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 okay. خليني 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 سد. فلش الباب، فلش الباب. فجر السيارة، فجر السيارة، فجر السيارة. Okay. لا حد يقتله، لا حد بس يقتله. بيقدر يطلع. ها؟ يمكن. ما يقدر لا. وقف خلينا نحرقه يصير فروجه مشوية. الو لا تسمعني؟ تحرق، لا تحرق. لا لا تسمعني؟ لا تحرق. بابا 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 شلون يطلع من الباب؟ شلون عم يطلع من الباب عم يركض. لا يا الله لا. لك انت انا بعد عندي ال game. GG. لا. اللعبة ما GG. بتستوعب. ولك امعط. 3-5 يقول. يلا GG GG، عاشت ايدكم والله. مو يلا يابا اطلع صفر kill. عاشت ايدك. اخواتي حبايبي، هيك بنكون وصلنا نهاية المقطع. ان شاء الله المقطع يكون نال اعجابكم، ان شاء الله اكون عند حسن ظن حضرتكم. الفيديو حلو ولا لا؟ اكتبوا لي بالتعليقات، ربي يسعدكم. ال game كتير رائع بصراحة، عجبني كتير كتير الفكرة، وسبق حكيت لكم انا نفسي اسويها. ولا تنسى تنزل تكتب لنا بالتعليقات تعليق يليق عن حضرتك ويعرفنا فيه عن نفسك، حتى ان شاء الله تكون معنا من ضمن العشر فيديوهات بالفيديو القادم. ودعموا المقطع بال like، اشتركوا، فعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد. كان معكم سامر وحود ابن سوريا، السلام عليكم ورحمة الله.